السي الحسين هو اللي كيجاوب اخوان. لا، راه partagez. داكشي اللي كاين، داكشي اللي كاين، صافي، كون هاني، كون هاني، شكرا. اذا السي الحسين الاخوان هو اللي كيجاوب في التليفون وكيدوي مع الناس اللي باغيين يساهموا او اللي يساعدوا او اللي يقدموا ألو. مساعدات. المشكلة الاخوان جابت الصورة وراه فجزاه الله خير. انا نشد، زيد، بسم الله، زيد. شنو كاين عاوتاني هنا؟ هنا كاين السكر. ها؟ السكر هذا. السكر. السكر، الزيت، اتاي. الزيت، اتاي. زيد اخويا العزيز، شنو باقي هنايا؟ الحليب، زيد. فرماج. الفرماج. كاشير، العطريه. شوف سبحان الله العظيم، شكون اللي كيجيب هادشي؟ السيد؟ المحسنين. ساكن، جزاهم حتى الله. هذا من فلو ما نساوش المحسن. جزاهم الله يجازيهم خير. بخير. زيد، شنو كاين مازال؟ les couches القطنيه، العدس، الحمص. زيد. فهمتي، القهوه. ما شاء الله. العسل، ما فيش الملح. ما شاء الله. شي التمور. كلشي، 600 كيلو ديال التمر. ما شاء الله. ما شاء الله، خير تبارك الله. القطاني، زيد، شنو كاين هنا؟ زاد. الصابون، تشيت، شابان. زيد، خميره. شنو كاين عاد عاوتاني هنا؟ شنو كاين؟ هنا الدقيق. الدقيق. خير هذا. زيد، ما شاء الله، زيد، شنو كاين عاوتاني هنا؟ المانط. المانط، ما شاء الله. شا الاخوان، هذه اللقطة هذه ايضا اثرت فيا من طرف واحد الجمعية كنت زرتهم. قسما بالله الاخوان الى هاد الناس فيكم غتبارطاجيو معنا هذا البث المباشر، غنديو هذا الاجر، وبغيتكم تاخذوا هذا الدرس هذا. انا صراحة اثروا في هاد الناس، وهما اللي خلاوني ندير هذا البث المباشر لانه السلام عليكم المتتبعين ديالك، ان شاء الله غيشوفوا هذا ال live هذا. ممكن إن شاء الله. تعرف الناس كيفاش تلاقيت بكم نتوما؟ كيفاش تلاقيتي بينا؟ جيتي عندنا للبلاد، دوار إسمير، جماعة تلمكانت، قيادة أركانة، دائرة سيدي موسى الحمري، عمالة تارودانت. شنو الطلب ديالكم أخويا؟ الطلب ديالنا القنطرة والطريق. قنطرة والطريق، شوف. من الاخوان ديال المكتب، الاخوان ديال المكتب. الله يجازيهم وكاين بخير. واحد جوج المحسنين، واحد من القنيطره وواحد من اكادير. ها البركة اللي جبنا. الله يجازيكم. والاخوان ديال المكتب داروا واحد المجهود كبير. ها الاخوان بيناتنا بحال هكا اللي في المكتب، السكر. السكر، جزاكم الله على خير. قد الاستطاعة ديالنا. جزاكم الله خيرا وتقبل كما قلنا الله حنا منكم. شوف راه المغرب كامل. يلا نزلوا نزلوا نزلوا، الله يحفظكم. اذا كما كتشوفوا الاخوان دابا الخوت، الله يرحم الوالدين، بغيت الاخوان دابا كلشي partager هذا البث المباشر. حطها تما خويا العزيز. بغينا الاخوان المخيم اللي غنمشيو ليه على الاقل 700 700 700. سمعوا الاخوان النداء ديالي، الناس مدينة الدار البيضاء بقات 24 ساعة. اقسم بالله العلي العظيم الى هذا الخير هذا ساسهر عليه الى حين تسليمه للاسر اللي كاينه في ذاك المخيم اللي شفته بعينيه. سجلوها كاملين، هي هذه 06 06 الاخوان 64 35 04 05. الله يجازيكم بخير. ممكن كاملين تكتبوا هذه النمرة في تعليق.